Bonjour les amis, toujours dans le cadre du module Introduction à l'économie semestre 1. دائما في إطار هذا الموديل ديال Introduction à l'économie semestre 1. اليوم غنشوفوا deuxième chapitre اللي هما les principaux problèmes de la science économique. يعني أهم المعضلات والمشاكل اللي كاينة في هذه العلوم الاقتصادية من أجل فهمها والتعمق فيها والاستمرار فيها. Tout au long de son élaboration, la science économique a été confrontée à beaucoup de difficultés et de problèmes qui ont suscité la réflexion des économistes. Donc, عبر التاريخ وخلال يعني تشكل هذا علم الاقتصاد دائما كان كيتواجه بالكثير من الصعوبات ومن المشاكل. هادشي اللي ادى لمجموعة من التفكير ومجموعة من الأفكار ومجموعة من النظريات اللي خلقوها لنا ديزيكونوميست الناس اللي هما اقتصاديين. Donc dans le cadre de ce chapitre, nous allons proposer 4 de ces problèmes. Le postulat de rationalité, la distinction entre l'économie positive et l'économie normative, la distinction entre la microéconomie et la macroéconomie, et enfin la distinction entre politique économique structurelle et une politique économique conjoncturelle. Donc, حنا في إطار هاد الشابيتر هذا غنقترحوا 4 ديال المشاكل اللي غادي تواجه العلوم الاقتصادية اللي غنحاولوا نهضروا عليها. كاين لو بوستولا دو راسيوناليتي، واحد يعني الندرة، يعني واحد كنقولوا بأن الندرة وهي مسألة بديهية، مسألة الندرة بأنك خاصك تكون عقلاني من أجل تدبير هذه الندرة وتلبية الحاجيات الغير المحدودة. إذن لا ديستانكسيون entre l'économie positive et l'économie normative، يعني فرق ما بين l'économie positive و l'économie normative، يعني واحد كيشرح وما كيعطيش حلول وواحد كيشرح وكيعطي حلول. La distinction entre la microéconomie et la macroéconomie، يعني الفرق ما بين الاقتصاد على مستوى مصغر، على مستوى مبسط، على مستوى مدقق، على مستوى الأفراد، الاقتصاد بشكل عام وبشكل شامل وعلى مستوى مجموعة وعلى مستوى الوطن. ومن بعد غنشوفوا الفرق ما بين une politique économique structurelle et une politique économique conjoncturelle. الفرق ما بين واحد السياسة اقتصادية هيكلية اللي تتطمح لتغييرات على المدى البعيد والاستمرار على المدى البعيد، وما بين السياسة الاقتصادية اللي تتكون رهينة باللحظة وبالظروف الراهنة. إذن المشكل الأول اللي غادي نناقشو في هذا الشابيتر ديال لي بروبليم دو لا سيونس ايكونوميك هو لو بوستولا دو لا راسيوناليتي. دونك بوستولا بحال باللغه العربيه ما عنديش واحد الترجمه لهذا البوست، بحال بغيتي تقول واحد الفرضيه او لا ماشي واحد الحاجه بديهيه. يعني كنقولوا بان الشمس كتطلع من المشرق، سي ان بوستولا، يعني شي حاجه اللي تنتقبلوها، يعني كنقبلوها كحقيقه مطلقه، وعلى اساسها كنقدروا نبنيو براهين اخرى. دونك هذه qui تسمى un postulat. Donc le postulat de rationalité. Donc un postulat est une proposition que l'on doit admettre sans raisonnement, sans qu'il ne soit démontré. Donc c'est quoi un postulat؟ هو واحد الاقتراح، واحد الفكرة اللي تنتقبلوها بدون ما نبقاو نفكروا فيها. مثلا تنقولوا صافي 1+1 تساوي 2 بلا ما نبقاو نقولوا علاش كتساوي 2 كيفاش، يعني واحد الحاجة اللي تنتقبلوها بشكل بديهي، دونك ما كنبرهنوش عليها. Donc ainsi le postulat de rationalité est généralement considéré comme le fondement même de toute la microéconomie. Donc بهذه الطريقة هذه، حيت كنقولوا لا راسيوناليتي او عامل الندرة، يعني اننا محدودين بواحد الميزانية، محدودين بواحد الموارد الطبيعية قليلة، محدودين بواحد الظروف اللي تتميز بالندرة. هاد البديهي، هاد البداهه ديال لا راسيوناليتي هي الاساس اللي تعتمد عليه لا ميكرو ايكونومي اللي غتقراو. يعني باش كنقولوا بان الكونسوماتور خصو يكون راسيونيل بواحد البودجي كيفاش غيقدر يوصل للماكسيموم ديال لا ساتيسفاكسيون. Le point de départ est le phénomène de la rareté des ressources.
يعني نقطة البداية هو ظاهرة ندرة الموارد. دونك هذه بأن الموارد الطبيعية هي نادرة، غير متوفرة بكثرة في الطبيعة. ندرة اليد العاملة، ندرة الكفاءات، ندرة الأراضي، ندرة رأس المال. Donc en effet, l'homme vit dans un environnement où les ressources sont limitées alors que ses besoins sont illimités. يعني الإنسان كيعيش في واحد المحيط حيث الموارد محدودة، ولكن احتياجاته كإنسان هي احتياجات متعددة وغير محدودة. Cela implique que ces choix doivent être rationnels. إذا هذا الشيء كيؤدي إلى أن الاختيارات ديال هذا الإنسان خصها تكون اختيارات عقلانية، ما تكونش اختيارات عشوائية، باش يحافظ على هادوك لي غوسورس اللي عنده ما يضيعهمش، وباش انه يلبي الاحتياجات اللي عنده اللي هي غير محدوده. اذا كيفاش من انطلاقا من واحد الموارد قليله ومحدوده غادي نلبي الاحتياجات اللي كثيره ومتعدده ومتنوعه؟ خاصني نكون عقلاني. Autrement dit, les agents économiques doivent utiliser les ressources qui sont à leur disposition de la meilleure façon possible pour en tirer le meilleur résultat. بشكل آخر، هادوك لي زاجون ايكونوميك اللي دوينا عليهم، لي ميناج، لي زونتربريز اكسيتيرا، في الفيديو اللي فات رجعوا شوفوه، خصهم يستخدموا الموارد اللي عندهم اللي كاينين باحسن طريقه ممكنه باش يستافدوا من احسن نتيجه. مثلا انا كموظف او كمستخدم في شركه عندي ان صالير، هذاك الصالير خصني نسيرو باحسن طريقه ممكنه باش نخرج به الشهر. يعني شحال من مره غنمشي للريستو، شحال من مره غنمشي للسينما، شحال من مره غناكل في الدار، شحال من مره غادي نسافر، شحال غادي نشري ديال الحوايج، شحال هادي. دونك خصني نستخدم هذاك الصالير اللي عندي باحسن طريقه ممكنه باش نحاول نعيش مزيان على قداش ما قديت. C'est une adaptation des moyens aux objectifs. دونك هاد العمليه هادي هو انني كانني كنحاول كنكيف الوسائل اللي عندي مع الاهداف اللي انا باغي نحصل عليها. Donc à titre d'exemple يعني كمثال، le comportement rationnel consisterait toujours à choisir le chemin le plus court pour arriver à une destination. Donc باش تمشي من واحد البلاصه، مثلا باش تمشي من داركم لافاك، فاش كنقولوا انك مثلا تدير واحد السلوك عقلاني، ما تديرش واحد السلوك احمق. يعني دائما انت شنو غادي دير؟ غتمشي من اقرب طريق، ماشي مثلا لافاك انت هنا ولافاك هنا، وانت مثلا تتمشي من هاد الشارع وكتطور من هنا وكدوز على عين دياب ولا ما عرفت فين تتمشي عاد باش كدوز لافاك. لا، السلوك العقلاني باش ما تضيعش الوقت ما تضيعش المجهود، من هنا تمشي ديريكتومون هنا. دونك هذا سلوك عقلاني. Donc en économie, l'économie, cela se traduit pour les agents économiques par le fait de maximiser le résultat d'une activité, consommation, production, à l'aide d'un budget, ou à minimiser le coût de cette activité pour réaliser un résultat donné. Donc في الاقتصاد كنترجموا هاد العقلانية هادي بالنسبة لهادوك لي زاجون ايكونوميك انهم تيحاولوا يوصلوا لأقصى نتيجة ممكنة، لأقصى ربح ممكن، لأقصى درجة الرضا ممكنة في عملية الاستهلاك أو لأقصى ربح في الإنتاج من خلال واحد الميزانية اللي تكون متوفرة عندك، أو لأنهم تيحاولوا يهبطوا المصاريف والتكاليف إلى أدنى حد ممكن، وهذا الشيء باش أنهم يحققوا واحد النتيجة معينة. بحال مثلا انت مشيتي بغيتي تشري الاضحيه ديال العيد، اذا انت كانسان عقلاني ماشي اي حولي جبنا لك تشريه، انت كتحاول تشري داك الحولي باقل ثمن ممكن، وفي نفس الوقت يكون مزيان، ويكون حولي زوين ويكون مزيان ويكون عاطي للعين. يعني خاصو يكون لو ماكسيموم مزيان ومرضي بالنسبه لك، ولكن خاصو يكون بارخص ثمن ممكن. وكذلك
البائع اللي غيبيع لك هذاك الحولي حتى هو تيحاول يحقق معاك اقصى درجه ممكنه من الربح، يعني كيحاول يربح معاك على شمقد، حتى هو تيكون غاسيونيل. داكوغ. وكيحاول باش يبيع لك هذا الحولي ينقص عليه المصاريف ديال الترونسبور وديال هذه الادنى حد ممكن. دونك كل واحد فيكم عنده نتيجه باغي يوصل ليها بواحد الشكل عقلاني. Donc, si on prend un groupe d'individus disposant du même budget, l'agent économique le plus rationnel est celui qui va réussir à réaliser le meilleur résultat à partir de ce budget. Ce qui veut dire acheter le plus grand nombre de biens afin de satisfaire ses besoins de consommateurs. Donc مثلا الى خدينا واحد المجموعه ديال الافراد عندهم نفس الفلوس، عندهم نفس الميزانيه، نفس البيدجي، كل واحد فيهم عطينا 1000 درهم مثلا. دونك لاجون ايكونوميك، دونك هذاك لاجون ايكونوميك، هذيك لونتربريز ولا هذيك لو ميناج ولا هذاك ليطا ولا اكسيتيرا، اللي غيكون اكثر عقلانيه هو اللي غينجح انه يحقق احسن نتيجه من خلال هذيك 1000 درهم اللي غنعطيوه. مثلا اللي غيقدر يشري اكثر عدد ديال المنتجات بهذوك 1000 درهم. كاين مثلا نقول لي غادي تشري الحوايج او لا غتشري الماكله، كاين اللي غيشري بزاف بهذيك 1000 درهم، غيعرف يخرجها، كيكون خطير عقلاني. وكاين اللي ما غاديش يعرف وغادي يشري اقل من، دونك هو محتاج ل10، ربما ما غيكونش عقلاني وغيشري غير 5 ولا غير 6، ما غادي يكونش عقلاني. دونك احسن واحد عقلاني هو اللي غيشري اكبر عدد ديال المنتجات بهذيك 1000 درهم. Donc les économistes ont choisi pour représenter l'agent économique rationnel un modèle typique qui consiste à une représentation de la réalité. Donc الاقتصاديين باش يعبروا على هذا لاجون ايكونوميك اللي هو عقلاني اختاروا واحد النموذج اللي هو فريد من نوعه، اللي هو تعبير على الواقع. وهذا النموذج سماوه لومو ايكونوميكوس. دونك شنو هو هذا لومو ايكونوميكوس؟ هو واحد لاجون ايكونوميك متخيل، غنتخيلوه هو واحد لاجون ايكونوميكوس، هو واحد لاجون ايكونوميك اللي هو حكيم جدا، qui va agir d'une manière rationnelle. يعني هاد الانسان اللي هو حكيم جدا تيتصرف بواحد الطريقه عقلانيه، كيل كو سوا سا بوزيسيون دون لو طون اي دون ليسباس. اذا فين ما كان وقت ما كان، هاد لومو ايكونوميكوس دائما تيتصرف بشكل عقلاني، تيحسب كل شيء، دائما هو كيكون ريزونابل. يعني le comportement rationnel de l'homo economicus est universel. يعني عبر التاريخ وعبر الأزمنة وعبر الأمكنة دائما غنعتبروا بأن هذاك لاجون ايكونوميك اللي هو اومو ايكونوميكس عنده واحد السلوك عقلاني. دونك الى دو كاركتيرستيك برينسيبال. دونك شنو هي الخصائص الأساسية ديالو؟ عنده جوج. La première caractéristique est qu'il s'agit d'un individu égoïste. أول خاصية تتميز بها هاد لومو ايكونوميكوس هو أنه أناني، هو أنه تفضل مصلحته الشخصية على مصلحة الغير أو على المصلحة العامة. دونك هو دائما تيبغي غير المصلحة ديالو الفردية والشخصية، تيفضلها على المصلحة العامة. دونك tous ces actions، يعني هاد لومو ايكونوميكوس tous ces actions sont guidées d'abord par son intérêt privé. يعني أي حاجة تيديرها فهو تيقلب فيها على المصلحة الشخصية ديالو فقط، المصلحة الخاصة. Donc ainsi, s'il a à choisir entre deux actions, une action A dont l'objectif est de satisfaire son intérêt privé et une action B dont l'objectif est de satisfaire l'intérêt public, il choisira toujours l'action A. Donc إلا حطيتي ليه يختار ما بين يدير واحد الحاجة وهاد الحاجة غادا تلبي ليه غير احتياجاته هو الخاصة، او لا انه يدير واحد الحاجة اخرى بي، يدير واحد العمل اخر بي وهاد العمل غيحقق به واحد المصلحة عامة، هو دائما غتلقاه تيختار ا، دائما هو تيبغي غير المصلحة ديالو الخاصة. داكوغ. دونك هادي اول كاركتيرستيك ديال هاد لومو ايكونوميكيس، انه ايغويست واناني.
باغي غير مصلحته الشخصية. La deuxième caractéristique de l'homo economicus est qu'il s'agit d'un calculateur. دونك هو من غير انه اناني، هو حساس بي، هو تيحسبها مزيان، كيعرف شحال غيربح وشحال غيخسر، ما تيمشيش يشري غير بالعاطفة ولا بشكل عشوائي. هو باغي غير مصلحته الشخصية، تيفضلها ديما على المصلحة العامة، زائد انه دائما هو تيحسب خاصو ما يضيع حتى حاجة، وخصو يربح قد ما علاش ما قد le maximum. Donc en fait il effectue toujours ses choix en calculant et en comparant les coûts et les bénéfices de ses actions. Donc دائما هو تيختار، ديما كيشوف شحال غيخسر وشحال غيربح، وكيحاول يستافد، كيشوف الحساب اللي غيسلكو اكثر، اللي ما غيخسروش بزاف، اللي ما غيخسروش وغيربحوا بزاف. Donc ainsi s'il a choisi entre deux actions A et B, il va calculer et comparer les coûts et les bénéfices de chaque action. دونك هو من الا كان غادي يختار ما بين جوج الحوايج، غيحتار ما بين A و B. دونك دابا غادي يختار هما هاد او بي، راه دائما في مصلحته الشخصيه الخاصه، ما كاينش شي حاجه من هاد او بي في المصلحه العامه، حيت قلنا هو اناني. دابا هاد او بي اللي في مصلحته هو غادي يبدا يحسب شكون هي الرخيصه فيهم اللي ما غتطلعش عليه غاليه، وشكون هي اللي غادي تربحو بزاف. D'accord? Puis il va choisir soit celle qui va lui permettre de réaliser le meilleur bénéfice ou celle qui va lui faire subir le moindre de coût. Donc هو الحاجة اللي غتعطيه الهامش ديال الربح اللي هي كبير هي اللي غيختار، اما غياخد هذيك اللي رخيصة بزاف مزيانة ليه، اولا اللي غادي تربحو بزاف. D'accord? Donc hors la question. دابا هنا السؤال que l'on doit poser est la suivante: tous les comportements humains sont-ils rationnels؟ واش دابا خلينا من هاد لومو ايكونوميكوس، هذا نموذج داروه لي زيكونوميست باش يعبروا على هاد لاجون ايكونوميك اللي هو راسيونيل. دابا خلينا من هذاك، دابا غنمشيو للواقع في الحقيقة. واش كاع الناس، واش السلوك الانساني عقلاني حتى لهاد الدرجة؟ لا ريبونس اي نيجاتيف. لا، ميمكنش الانسان يكون دائما اناني كيفكر غير في راسو، ما عنده الاولاد، ما عنده خوت، ما عنده اصدقاء. ما يمكنش، كاين واحد الجانب انساني. وعاوتاني ما يمكنش الانسان يكون حساس بي وعقلاني بزاف، ضروري ما كيفلت ليه شي حاجه، ضروري بعض المرات كيشري شي حاجه غير هكاك. Donc, en effet, certains comportements de l'homme ne sont fondés sur aucun calcul rationnel. يعني تلقاو في الواقع في الحقيقة أن الإنسان مثلا تيدخل شي سوبر مارشي، تيشتري شي حاجة، تيشتريها وصافي، ما عنده حتى شي، ما مديرش، ماشي داخل ورقة وستيلو كالكولاتريس عقلاني، لا. دونك الى اوبيس ا دوطخ. دونك كتلقاه مثلا عجباتو الريحه ديال شي حاجه شهاها، كتلقاه مثلا حيت الناس شراوها تا هو خصو يشريها، كتلقاه مثلا باش يبان انه مزيان. كاين بزاف ديال الاعتبارات، ماشي ضروري انه تيحسبها في السما. عطيتك ديكزامبل: ان انديفيدو كي ديسيد دو نو با افيكتوي اون اكسيون بار سوبرستيسيون. بحال مثلا شي واحد قرر انه ما يشريش واحد الحاجه ولا ما يديرش واحد الحاجه لانه تيظن ان ديك الحاجه منحوسه او لا ما غاداش تعطيه شي حظ. اذا هاد المساله، هاد العمليه هذه ربما ما مبنياش على دي كالكول، مبنيه غير على التطير كيف كنقولوا، على لي سونتيمون. Donc toutefois, malgré cette réalité, il est difficile de rejeter le postulat de rationalité. Donc واخا دابا حنا عرفنا بان في الواقع ما يمكنش الانسان يكون راسيونيل 100%، ولكن قالك صعيب اننا نرفضوا هاد المساله ديال لاغارتي. لا راسيوناليتي كتبقى، العقلانيه كاينه في العالم، يعني في السلوك الاقتصادي اللي تيديروه الناس المستهلكين او الشركات المنتجه، تيكون عندهم واحد السلوك اقتصادي ولو بواحد النسبه. دونك car dans le monde réel، يعني في العالم الحقيقي اللي تنعيشوا فيه، si un entrepreneur prend des décisions qui n'obéissent pas à la réalité économique، إلا مثلا واحد المقاول، واحد صاحب الشركة وصاحب مشروع، ما خداش القرارات ديالو على واحد الأساس عقلاني،
واحد الاساس عقلاني اقتصاديا، يعني باش انه غادي يعرف فين غيحط فلوسو، كيفاش غيستثمرهم، شحال غيدخل ديال الفلوس، امتى، كيفاش، شحال خصو يصرف، خصو يتحكم في التكاليف وفي المصاريف. الا ما دارش هكا لا كونسيكونس سوغا ديزاستروز بور سون انتربريز، يعني غتكون النتيجه كارثيه بالنسبه للشركه ديالو. دونك il va mener tout droit vers la faillite. دونك هو غادي يؤدي بالشركه ديالو للافلاس، لانه خصو يكون غاسيونيل في القرارات ديالو. اذا كنتمنى تكونوا استفدتم من هاد لا فيديو هادي. بالتوفيق والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.